شو الحالة كيفاش متحوفه هنا. القاصو الشجر تاع النخل هذا مغروس، هذا يشبحوا به. دايرينهم les stades، les stades. شوف النظافه، شوف النقا، شوف النقا يا ودي. حنا عندنا وين الدور تصيب زوبيا، حنا عندنا وين الدور تصيب غير وسخ، تصيب غير وين الدور تصيب زوبيا، تصيب مزبله. شوف الله يبارك ما شاء الله. هذه هي المساحات، يسموها المساحات الخضراء. المساحات الخضراء الواحد كيريح يخرج من دارو مع الدراري ولا مع العائلة ولا يشم هواء نقي، يعني يريح من راسه يرتاح. بصح حنا عندنا يا صاحبي احنا عندنا وين الدور تصيب زوبيا، وين الدور تصيب مزبلة، وين الدور تصيب بدون زبل. شفتوا انا باش نقارن، يعني كي تشوف الفيديوهات قارن بين الصحراء وبين الحياة عندنا، يعني الحياة عندهم والحياة عندنا، يعني فارق كبير. والله غير صدقوني بالله غير فارق كبير. انا كي قلت لكم انا هبطت الصحراء، هبطت الاغواط والسكره باش نريح من راسي، باش الدماغ تاعي يريح شويه، باش ننسى شويه هم، ننسى شويه هم كما يقولوها الهم. مركب رياضي، المركب الرياضي. شتا حي مليح هذا والله، حي راقي كما نقولوا، هذا من الأحياء الراقية في بسكرة. عقبنا جزنا على حي الزيبان، حي الزيبان يعني ما شاء الله في واحد الزنق، في واحد الشوارع، في كلش حاجة تدور عليها كاين. حي راقي، وهذا كذلك الحي الجامعي من الأحياء الراقية، من الأحياء الراقية في بسكرة. هذا واش يسموه؟ ها؟ واش يسموه؟ كاتسو. مرحبا بالسلام. على بالك بلي راكو خير منا، راكو خير منا والله. يصدقني بالله غدور في بسكرة ولا تدور في الجزائر العاصمة. هاي والله العظيم.